ما تحاولش تبني ابلكيشن بالاي اي لو ما تعرفش الخمس حاجات دول، واخر حاجه هي اهم واحده فيهم. اول حاجه في اي بروجكت لازم دايما تبدا بالبي ار دي دوكيمنت فايل. الملف ده عشان تطلعه محتاج تتكلم مع الاي اي في الفكره اللي انت عايز تعملها، وبعد كده تديله البرومت اللي ظاهر قدامك على الشاشه ده، وبكده هيطلع لك فايل كامل فيه كل تفاصيل المشروع. تاني حاجه ما تحاولش انك تبني المشروع كله مره واحده، لازم تقسم المشروع بتاعك لاكتر من مرحله او اكتر من سبرنت. ولو انت معاك البي ار دي دوكيمنت فايل ودخلت للاي اي واديته البرومت اللي قدامك على الشاشه ده، هيقسم لك المشروع لاكتر من مرحله عشان تقدر تبنيه بشكل كامل، وكمان بيشمل التستنج والديبلويمنت بتاعه. لما تقسم المشروع بتاعك بالبرومت اللي انا اديته لك ده، بيعمل لك تو دو ليست في كل مرحله فيه. في الوقت ده انت ممكن تستخدم اي تول رخيصه، مش لازم تستخدم اعلى حاجه من كلود مثلا عشان تنفذ المشروع، لانك اوريدي عملت له بلاننج بشكل كامل واخترت الفريم ورك اللي انت تشتغل بيه، ومعاك التاسكات كلها اللي انت تشتغل عليها. رابع حاجه، لازم بعد كل مرحله انك تعمل تيستنج ليها وتتاكد انها شغاله بشكل سليم. خامس حاجه وهي اهم حاجه، انك لازم بعد كل مرحله انك ترفع الحاجات اللي انت خلصتها دي على الجيت، وبعد ما تعمل بول ريكويست تقدر باداه زي كود رابط انك تعمل كود ريفيو على البول ريكويست اللي انت عملته ده. وفي الاخر هتلاقي كل الفيديوهات اللي انا شارح فيها الكلام ده كله بشكل مفصل اكتر في اول كومنت. ولو عايز البرومتس اللي احنا استخدمناها تقدر تسيب لي اي كومنت وهيوصلوا لك في رساله.